يعني حوين. المرأة اللي تعرف طيب القلب تخافش منها. يلا عطينا الراي ديالك انت في الثقة القصباويه. ثقة. الثقه، انا بالنسبة لي الثقه. دابا حنا علاش حنا بغينا ناكتيفيو هاد الثقة هادي؟ علاش بغيت السؤال ديالي؟ انا علاش؟ الثقة في راجلي مادام الثقة حنا العمياء. فهمت، اي حاجة حنا قادين حيت نعيشوا عرفت اللي بها غتشوف فيه غتكون ما عمياء. كايناش نديروها. حنا قادين نعيشوا بلا ثقه، ياك يا يسرا؟ لا. ايوا. قادين نعيشوا، سكتي انتيا. قادين. اليوم ما ناكتيفيوش الثقة ونبقاو هانين على بالضروره. انا ماكتيفي لا، ماشي بيها. بالضرورة. انا ماكتبه لتيها. لا، كاين كريت بات شريت ندغ كما تعاملتي مع لكل انت فعل. كتثقي في كاع الناس ولا كتثقي غير في ناس محددين؟ خليل خويا. انا راه الثقة الا خرجت عليا كنثق بكل شيء. انا عاد تحكي ليا نقول هنا. ردت الاشخاص مبنية على حاجه، ركزي معايا، العلاقة بين الاشخاص مبنية على حاجة ضروريه. الوحيد اللي علاقتنا به مبنية على حتى حاجة هي علاقة الخالق مع المخلوق. شتي حنا علاقتنا مع الرب العالمين مبنية على حاجه. كون ما كناش باغيين الجنه، كون ما كناش باغيين بزاف الحوايج، ما غاديش نصليو، ما غاديش نعبدوه، ما غاديش نديرو شحال من حاجة. يعني حنا ديما خاصنا تكون هذا المبدا عندك في الحياه. يعني اي واحد تلاقى معك في حياتك راه علاقتك به مبنية على حاجه، واخا تقد تكون غير الضحك، فهمتي؟ المهم مبنية على حاجه، ركزي على ديك الحاجه، ما تفوتيهاش وما تجاوزيهاش باش يبقى ذاك الانسان في نظرك صالح لك وصالحه ليك. صافي، حياة زوينه. و l'engagement بزاف لا؟ لا لا، شوف، اي حاجة يوصل. l'engagement بزاف. اي حاجة ما داك كاينش. الاحتكاك بزاف. لا. كيجيب الصداع، كيجيب لا. المشاكل. والله الا كيجيب الصداع بزاف. الانسان دائما يخلي la distance. شنو هي ديال العلاقة distance؟ ديالو en général. باش تبقى شنو هي؟ مرتاح. شنو هي هي ديال تخلي distance؟ واحد مسافه. تخلي واحد المسافه. مرتاح، باش تبقى مرتاح، فهمت؟ ها برافو. الراحة مبنية على انك انت تكون بعيد على الناس، بغيتي ولا كرهتي، وقريب من الله. ركزوا معايا. شي الا كنتي قريب من الله ما يهمكش البشر. صافي، انت ركبتي فم بدات. انت اش كتاكل؟ الزريعه؟ اش كتاكل؟ توحشتها. شنو توحشتها؟ شنو هي؟ زريع احساس زوين. واش كتقولي دابا؟ كتاكل بها. كتقولي الهضرة اللي قال السي كمال؟ اش بان لكم في هادشي اللي قال كمال؟ اش قلتي داكشي دابا؟ اللي بان لك تيوصل هو اللي غيبان ليا. لا، وسمحي لي، كل وحده والعقل ديالها، وكل وحده والشوفه ديالها، وسمحي لي. وانا بان ليا علاقتك مع ربي خير من علاقتك مع البشر، والبشر ما عنده باش كنهضر دابا يفيدك. وجهه الراي ديالك ولا وجهه النظر ديالك في داكشي اللي قالو كمال، قولي. هادشي وانا شنو قلت لك؟ هات هات شوية. وي، على شنو قلت يا بشوية كمال؟ عليك تيا، بشوية عليك، رانا مخلوع منك وربي شاهد على ما. شوف، ها بشوية عليك، الى حاجة اللي ما فهمتيها. كنتسناكم بالزريعه. ماشي عاود المهم. شنو قلت يا كمال؟ ماشي هو المهم هو تهضري. شي حاجة ما فهمتيهاش دير راسك سهيتي، دير حيدي ال cam، فهمتي؟ فهمتي؟ تقدر تسول عليها كمال. ارتجال ارتجال، فهمتي؟ ارتجال اللي يقولوا لهم قولوا لي ارتجال؟ شحال الساعة دابا انت داويه، ولكن فهمتي حيت انت راه عاوتاني هذيك وجهه النظر ديالك. انت راه باقي كاع ما هضرتي انت. وتنعرفوا شنو قال باش نهضر انا. يلا. هربتي دبلوماسيه، خليها هي. لا، ما هربتش، ما كنتش مركزه. هي يا يسرا قاده بالصداع، هي قول لها تعطيها. ما كنتش مركزه، ما كنتش مركزه. انا قاده بالصداع. يسرا تهدات، صافي. قول لي كمال باش قول لي. نركز. قول لي كمال. اش قلتي يا اختي خصباويه؟ عاود لينا. صافي، نعاود لك. نتفليكس، كاين شي فيلم فيها زوين هاد الايامات؟ يسرا عندها مع الهنود، ما فهمتش انا. هذاك العالم الخيالي ديالي، هذاك اللي كنهرب ليه، عرفتي؟ انا باش كيقتلوني في الاكشن ديالهم، ما عادش شنو هو السهم كيدخل لك يقول لا هي يمي راه عندنا. يسرا علاش كتفرج في الهنود؟ كتخيل راسك كتخلي ضربوا البشر. وانت لا، فاش لا، كتفرجي القصباويه؟ انا كنتفرج انا في الهنود، كنتفرج في الشينويين بزاف. الشينويين؟ يا. شكون في الشينويين كيعجبك؟ عبد سميت؟ لا، ما حافظاش سمياتهم، مشكل. عرفتهم. شنوين هما راه كيديروا؟ كلهم كيتشابهوا، مشكل واحد عندهم كاملين. وهاد الكامات انا تبليت بواحد المسلسل ديال الرسوم المتحركه، البؤساء. معاكم. وانت فاش كتفرج يا كمال؟ كنتفرجش انا. ها ولكن تفرجت في واحد الحوايج. الفيلم ما نعاودش لك عليها يسرا. كيتفرجوا فيا يسرا. يسرا، تفرجت واحد الفيلم الاخراني ولكن ما عجبنيش، ديال السو. ساو. سو. الاخراني ديال الزو. ولا ما هو قتلها، قتلهم بطريقة ما قنعتنيش. افلام واعر هذاك، عرفت هذاك هاي الفيلم؟ السو راه تفرجت فيه الاول بزاف، والثاني بزاف. والثالث والرابع. الاخراني ولا الرابع، ولا الرابع ياك؟ خربقتي الفيزياء والرياضيات أنت. المهم بشوية عليك. والله الا لا، السو زوين. بعدي من الحروف اللي فيهم بزاف والحق، قولي هذوك، قولي الاخرين. هو عندك تومي جيري مرة. دابا انت شكون هو اكثر شخص كتثقي فيه القصباويه؟ فين؟ في الحياة ولا في المواقع؟ ياك. في المواقع. المواقع واش نقول لك، ساعة كنتيق في راجل وفي الواقع كنتيق في راجلي. في الواقع كتثقي في راجلك، برافو. الواقع وراه عندي غير هو. شحال في المية ديال راه ما عندي، وراه انا راجلي راه هو اللي عندي في الحياة، راه ما عندي حتى واحد. حداك راه دابا هو عطاك اللي فيه الريعه. با، فيه موي، جالس فيه خويا، فيه جدي، فيه كلشي، فيه جالس خطيبي. حداك هو دابا ياك؟ ها لا والله ما كاين. جاب لك الزريعه، قال لك كيفاش تلاهي فمك، بغى يدير لك تخريجه، ساعتي فمك مفرقع، قيات نقبي وزكتي. لا، راجلي هو الوحيد اللي كنثيق فيه في الحياة حيت هو اللي عندي، صافي، ما عندي حتى واحد. هو اللي قال لي قالت لي حاجة بعدي منها، نبعد منها. راه 10. 12 عام صافي كتولي بحال عمها بحال. ولكن خاصك تعرفي واحد الحاجة يسرا، راه هو اللي كان كتخاواو. ما يمكنش، شي كون كانت عندي العائلة ولا كان عندي شي واحد نقدر نقول نفرق الثقه، ولكن ما عندي حتى واحد. وانت انا يسرا وياه فين حتى كتثقي؟ الموت. انا كنثق. ساعة كنت كنثق. لا اكيد الخالق هو الاول. كنثق في اللي خلقني، حيت ملي كنطيح هو اللي كيهزني، حيت مني كيكون ما عنديش هو اللي ما كيخليني مخصوصة من والو، حيت مني كنبكي عليه هو اللي كيطبطب عليا. كنثق في اللي خلق بوحدو، هذيك الثقة العمياء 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 دع هو اللي كنثق فيه. راه من بعد الله، راه الله هو كل شيء، انا من بعد الله راجل. وملي هو اللي كيبغيني بدون مقابل، ما كيتسناش مني. شوف، انا واحد انسان، فهمتي؟ انت كمان في من كتثيق؟ كنثيق في اللي كيحبوني. صردي صردي ساعة كيتيق في الصردي، هاد الساعة اللي كيجيب لي الصرد. كذا قال لك في اللي كيحبوه. انا اي واحد كيحبني كنثيق فيه. صافي كمال، تيقناك حتى حنا. ناي. حنا كمان كيتيق تيقناك. في اللي كيشريو من عنده الصردي. اي واحد كيحبني كنثيق فيه بواحد الطريقة. اي واحد شرا من عنده العيب كيتيق فيه كامل. كيتيق به. كيتيق فيه ثقة عمياء. هو دابا قلت لي وجهه النظر ديالي، انا قلت اي واحد كيحبني كنثيق فيه من الاخر. اي واحد. بعد انا الثقة غنخلص عليها ونثيق كاع. كلشي يحب كمال، كلشي يحب. كلشي يحبني، لا حبني كلشي راه غنثيق فيه عادي. حيت ما كنعرفوش حنا الناس اللي كيغادروا، فهمتي؟ ما عشناش فيه، ما كنوجدوش ليه، ما كنفهموش الغدارين، كنبقاو معاهم حتى كيبانوا على حقيقتهم وكنهزوا حوايجنا ونعطيهم اتساع. ما كنعرفوا نرجعوا غدر، ما كنعرفوا نحقدوا، ما كنعرفوا. لا انا عمرني رجعت الدق بالدق. صافي اللي ما صالحش. ولكن خاص نقول واحد القضيه، والذي لا رب سواه، اللي ما صالح اما كتبقى ليه بلاصة في حياتي، والله واخا ينوض اللي بغى ينوض. اللي ما صالحش الزباله. الله يعاون. سير شوف ناس اخرين من غيري انا، ياك لاباس اخويا؟ انت عندك فرصة ثانيه. انا عندها فرصة خامسه. انا عندي فرصة ثانية كان. انا كنعطي فرصة الاولى، فرصة الثانيه. انا بزاف ديال الفرص. لا انا الفرصة الثانية نفس الشخصيه. نقدر نعطي فرصة يسرى، ولكن اللي كياديني ديال بصح، لان عارفه دقته تقدر تقتلني، ما نقدرش نعطي. حيت شوف اللي غدرك المرة الاولى يسرى ويقدر يغدرك المرة الثانية. انا كاع الناس اللي ثقت بهم المرة الاولى والثانية غدروني المرة الاولى والثانية والثالثة ومازال كيغدروني، فهمتي؟ راه اللي شوف اللي كيغدرك المرة الاولى والثانية غدرك الثالثة والرابعة والخامسة والسادسه والى اخره. وعلاش اللي كيطعنك المرة الاولى يطعنك المرة الثانية؟ علاش؟ هكا هذه هي الحياة. ما عمر شوف اللي ما كيغدركش ما يغدركش. حنا كنبغيو نتكونبو، فهمتيني؟ هذيك تكوني بعض المرات، فهمتيني؟ هذيك تكوني نقول الاول الاول، هذيك تكوني والله الا بعض المرات. من يشاء ان الله يهدي من يشاء. ما كاينش هذاك الشيء التخربخ كنكذبوا به على ريوسنا. وصحتك وتغدرك المرة الاولى والثانية، بقى بشر. انا ما عرفت هادشي اللي كتقولوا نتوما كبير عليا. وصحتك تخونك بنادم اخويا كيغدر. كلشي تعرف ليه، كلشي تعرف ليه، الا راس بنادم ما تعرفش ليه. غريبة عليا الله يا سيدي الله كنت قلتيها. تبارك الله، انسانه لا خبره لك واش تصطيتي. اش بالك انت قصباويه يسرا، خبره ولا ماشي خبره؟ وكون كانت خبره سكتي. ما كنعرف كمليها والله تتكمليها. انا في اليمين والسوس اليمين تتكمليها. قلت لك كمليها باشا، كمليها كمليها. قالت لك كمليها فريها. كنت خبره كاع تصوري. ويلي انا قلت لكم حاضي معاها، والله تا حاضي معاها. راه ما كذباتش. اش قلتي؟ كون كانت خبره زعما تخوري قالت لي صافي. لا لا، ولكن.